اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. في اسئله بينفع نرد عليها في التعليقات او الرسائل الخاصه، لكن في اسئله بقى بتحتاج شرح وتوضيح، وفي اسئله بتحتاج شرح وتوضيح وبتتكرر كتير. الاسئله اللي من النوع ده كتير وشرح، هنعمل لها سلسله حلقات نسميها سين شين. سين سؤال، شين شرح، او سين سؤال، شين شوف يا سيدي الاجابه كالتالي. ودي اول حلقه في سلسله حلقات سين شين، وهنبتدي بتاني اكتر سؤال بيتكرر قدامي دايما هو عن الصنفرة. انهي نوع افضل؟ اشتري اي نوع لو مش هقدر اشتري غير نوع واحد؟ امتى استعمل الصنفرة الدائرية وامتى استعمل الدبابة؟ واسئلة كتير كلهم فيهم كلمة الصنفرة. دي بقى اول حلقة من حلقات سين شين، فيلا بينا نبدأ مع بعضينا. عالم النجارة بحر واسع، وبالذات في موضوع الفينش، والصنفرة جزء مهم من الفينش وأول خطواته اللي لازم تتم بصورة صحيحة وسليمة ونظيفة. والسؤال بقى بيقول إيه هي أنواع الصنفرة؟ شوف يا سيدي، إحنا في عالمنا العربي في 3 أنواع أساسية من الصنفرة: المربعة أو المستطيلة، الدائرية، الشريطية. المربعة اسمها فينيشنج ساندر، الدائرية اسمها اوربت راندم ساندر، الشريطيه اسمها بيلت ساندر. ساعات بيسموها دباب او دبابه، مش عارف بقى هل مثلا الذكر تبقى دباب والانثى دبابه، مش عارف والله. خلونا نتكلم عنهم واحده واحده مع شويه تفاصيل. الدبابه داهيه متحركه، لو فلتت من ايدك هتجري ومش هتلحقها. عبارة عن شريط صنفرة بيلف بسرعة، وبقدر اتحكم في سرعته في بعض الموديلات عشان اقدر اقلل او ازود قوة الشطف والتنعيم. اهم ميزة فيها انك لو معشق خشبتين 3 في بعض او عامل نقر ولسان لازق خشبتين في بعض، اي تجميعة مش متظبطة الدبابة دي بتقضي على اي فواصل او مطبات او اختلافات. ميزتها كمان ان انا بقدر اثبتها وهي نايمه كده على جنبها بالشكل ده، وادور عليها او اساوي عليها اي قطعه خشب، ولو الخشبه فيها كيرف اكله وانعمه على دوران الدبابه نفسها. ميزتين بقى لازم تراعي وجودهم في الصنفره الدبابه بتاعتك لما تيجي تشتريها: ان يكون فيها زرار تغيير سرعات عشان تتحكم يعني في القوه بتاعتها، ويكون فيها زرار لتثبيت الشغل المتواصل. عيب بقى الصنفرة الدبابة انها مش للشغل الدقيق او الرقيق او الصغير، تقيلة وكبيرة، وكل ما تتقل اكتر فدي ميزة اكبر. ولو هتشتغل بيها من غير كيس غبار قول على نفسك يا رحمن يا رحيم الدنيا هتغرق غبار وهتبقى مشكلة. لكن بصراحة اول صنفرة تحسسك بالامان، انت معاك بودي جارد هياكل اي خشب تشتغل بيه. نيجي بقى للصنفرة المربعة أو المستطيلة فينيشنج ساندر، لأنها الأكثر استعمال في شغل الفينش. ساعات كمان بتتسمى حسب مقاس الورقة الصنفرة اللي بتركب فيها، يعني صنفرة ربع ورقة، تلت ورقة، نص ورقة، وهكذا. في منها اللي بيكون فيه شفط غبار، وفي منها اللي من غير، لكنها تعتبر الصنفرة الأشهر في كل أنواع الصنافر. طبعا هي صنفرة ترددية فايبريشن يعني، بس ليها لستة مميزات مستحيل نقدر نقولهم كلهم بصراحة. لكن منهم مثلا خفيفة الوزن، بقدر اغير لها كل انواع اوراق الصنفرة بسهولة، لانها مربعة فبتقدر توصل لاركان الشغل، او لو جوه مكان مقفول الحرف بتاعها بيخليني اقدر اصنفر شفة بارزة مثلا او طرف حلية. فيها طبعا زرار لتثبيت التشغيل. الحقيقة ان مميزات الصنفرة المربعة كتير جدا زي ما قلنا، لكن عيوبها بقى كالتالي: في بقى انواع بيكون غلس قوي تركيب الورق بتاعها، فانت حاول تشتري حاجة تكون مريحة وسهلة وسريعة وقوية عشان تقدر تبدل فيها الاوراق بسرعة. كمان في انواع من غير شفط غبار، فحاول بقى تستعمل الصنفرة المربعة في الفينش الاخير الناعم، يعني عشان ما تحتاجش قوي لشفط الغبار. فاضل بقى عيب هقول لكم عليه لما نتكلم عن الصنفرة الدائرية كمان ثواني. طبعا في نوع قليل شوية من الصنفرة وهو الصنفرة المثلثة، اللي هي شبه المكواة الكهربائية، ودي متخصصة اكتر في شغل الاماكن الضيقة قوي، وزي ما قلنا هي نادرة او قليلة شوية، بس بقت منتشرة اكتر في اجهزة زي العفريت مثلا، لكن نفس فكرة العمل تقريبا. نيجي بقى للباشا الكبير، الصنفرة الدائرية اوربت راندم ساندر، وهنفسر هي ليه راندم دلوقتي. الصنفرة المربعة زي ما قلنا انها فايبريشن،
باختصار يعني جواها كده قرص مدور بيلف بقوه ومعمول بطريقه غير موزونه عشان لما يلف يبقى بيتهز بقوه، لكن الاهتزاز ده متكرر. فلو انت مركب ورق صنفره خشن في الصنفره وايدك ضغطت بقوه على الخشب هيسيب علامه فعلا، لان التكرار مع الخشونه لازم يعلمه في الخشب. وده العيب اللي قلنا هنجيب سيرته من شويه، لانه مش موجود في الدائريه لانها عشوائيه. عشان كده اسمها راندم، لانها بتلف بطريقه عشوائيه مش بتكرر اللفات او الاهتزازات بتاعتها ابدا. ودي ميزه مهمه جدا جدا للناس اللي بتحب الفينش وبتركز فيه. ميزه كمان طبعا هو موضوع شفط الغبار. انا بقى كعماد بحب اصنفر الاول بالدائريه، صنفره 80 مثلا او 120، اكل بيها الطبقه الاولانيه لان اكتر غبار هو اللي بيطلع في الاول، وبعدين بقى اشتغل بالمربعه بارقام كبيره زي 220 او 240، بيكون الغبار ساعتها اقل. عيب بقى الصنفره الدائريه انها بتحتاج ورق صنفره مخصوص، يعني يمكن يبقى مش متوفر قوي او يمكن اغلى شويه من الورق العادي، انما بصراحه مضطرين لانها تستاهل. كمان عيبها انك ما تقدرش توصل بيها لاطراف شغل مقفول، يعني جوه درج مثلا. نيجي بقى للسؤال اللي بيقول لو مش هقدر اشتري غير صنفره واحده اشتري انهي صنفره؟ شوف يا سيدي، لو قدامك قرار تشتري صنفره واحده بس هات الصنفره المربعه، لكن انا انصحك تجيب واحده مربعه وواحده مدوره. وللناس بقى اللي بتشتغل في الخشب من بدايته، خشب على ابوه زي ما بيسموه، فلازم يكون عندك كمان صنفره دبابه. بالظبط كده كانك واخد معاك بودي جارد ورتبه وواسطه وانت رايح تتخانق. التلاته مهمين، شوف بقى انت بتتخانق ازاي وخد معاك واحد من التلاته دول. هل بقى جاوبت على الاسئله اللي دايما بتسالها؟ اتمنى. فلو طولت عليكم سامحوني، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعوا لي. احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.